السلام عليكم شباب، وياكم حيدر وليد. اليوم رجعت العب Battlefield 1. بصراحة صار لي فترة طويلة غايب عن اللعبه. قررت اليوم العب اللعبة واصور لكم ال gameplay مالتي. اريد اشوف بعدنا على نفس المهارات او لا. خلينا نطفر للعبة ونشوف. يلا شباب. nice، بعدني ما نازل واحنا خسرنا ال objective Butter. راح اخذ طيارة. وينهم؟ قتلت واحد ما اعرف شلون. nice، قتلت واحد واخيرا. احنا خاسرين بهاي الجولة. هو شلون مات؟ هو nice. كل هاي. لا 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 لا، بس راح ننزل القناص. الكمبيوتر مالتي دا يخربط. روح انت روح. هذا مات. هذا طخيته. باك sniper. اوقف يا scout. موت يا scout. موت يا scout. موت يا scout. لا، كان واحد لاخ. نام نام حيدر نام. وينهم؟ اوه، صار هجوم عنيف. يا الله، قتلت واحد. زرقنا بصاروخ هذا. الجسر الجسر. امشي الجسر. الله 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 الله. صارين مو بالسهولة يموتون. شو لك؟ صالوتي؟ لو يلا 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 نزلنا. يلا يلا شباب، ابو البمر راح يفلشنا. لك حبيبي انت، شوف والله فززني. هيك احسن لك؟ طلع راسك خل اشوفك موت بكرامة. ليش تجيك قذيفه؟ اي وين ما اروح لاحقني. شنو الفيلم؟ انا مشكلتي بهاي الاضافات الجديدة ما حافظهن. حلو والله، اعطيته headshot بس راسك. بس راسك. وين راحوا؟ روح حبيبي روح موت. تعال طلع راسك. شنو؟ صارت هوسه. اتخبل من الصير هوسه. بعيد. بعيد. مو بعيد. وين جايين؟ حلو شباب حلو، بدينا ناخذ. ماكو احد هنا. هذا ال sniper. موت. اهم شيء نفلت من ال AI. لا متت، اكبر غلط، كان المفروض ما انزل، كان المفروض ما انزل، ضيعت وقت عليه. تعال انت، هذا اول واحد، وين الباقي؟ الحصان مات. يلا شفت. الله بدون ما اشوف الضباب. حلو، ايش قد قتلنا؟ حلو، عم بس واحد. جيد. تعال تعال، جاي علي لوتي، انت لوتي تريد توقعني يعني. ارمي لي قدام يا ال gunner. نمشي لك شيء. حلو، كم واحد؟ لك هذا ما مات. بس مو صعب على هذا. ايه اعطيني مكانك. حلو. بس حدد لي مكانك. اوكي لا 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 لا، كان مشيت ال kill streak. اوف جماعتي. كتله ما مات. خسرنا الاي مالتي مالتي مالتي. قتلته وقتلني، المهم قتلته ابو ال AA. منين؟ انا ترى بعدني ما نازل، قتلت واحد، بعدني بالجو. بعدني بالجو قتلت واحد. يا حبيبي انت يا عمري. واو اجى واحد. اجى الثاني والثالث، شو السالفة؟ فوق من فوق من فوق من فوق. يا nice. جماعتي وين؟ ما عندي squad. بعدنا مستمرين. حلو، خلالي الغاز بدون. كملوا كمل ثالثهم كمل. هذا والله طلقة تجي بيه. موت يا الحصان موت. وين الدي؟ شنو سبحتهم كلهم ذولا؟ I need ammo. حلو. متت. شلون فلت؟ تعال حصان ابن الحصان. شطاني اياها بالقصة. Headshot. We can do this. ما دا اشوف وينه. والله اجى سحقني. حلو حلو. Take A. Horse, horse, horse from B. هذا مو horse، هذا واحد هناك كان. والله صار مرقة شجر. Yes yes فزنا. حلوة. Okay شباب، لهنا وينتهي الفيديو مالتنا. اذا تريدوا بعد فيديوهات هيجي العب لكم video games، قولوا لي بال comment section. اذا عجبكم الفيديو سووا like، اذا ما عجبكم قولوا لي ليش، واذا عجبكم قولوا لي حتى انزل مرة ثانية بعض المقاطع. بصراحة صار لي فترة غايب، راح ارجع مرة ثانية ابدي العب قوي روحي وانزل لكم مقاطع تعجبكم. Okay شباب، مع السلامة.